Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 51 of Qaida, which is related to Ikhfa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن تاب إن تصلحوا جنات تجري نارا تلظى منثورا من ثقلت مطاع ثم ماء ثجاجا والإنجيل من جوع حبا جما عين جارية عن دينه من دونه وكأسا دهاقا دكا دكا عن ذكري من ذكراها يتيما ذا نارا ذا أنزل كنز فاكهة زوجان يومئذ زرقا ناسخ من سجيل بشرا سويا قولا سديدا أنشأنا فما شاء يومئذ شأن سبعا شدادا أن صبرنا عن صلاتهم صفا صفا عذابا صعدا عذابا صعدا منضود منضود من ضل معيشة ضنكا قوما ضالين من طور انطلقتم ليلا طويلا سبحا طويلا ينظر المرء ظلا ظليلا مثلا ظل ينفق إطعام في خالدا فيها من قبل تنقمون عذابا قريبا كتب قيمة منكم من كان كتاب كريم أجر كبير سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.